حسن الرعي يقول أبكنا ماني ضعيف ولاني ولد لاش لاش أبكنا ماني ضعيف ولاني ولد لاش مادن حقي ومعطي الرجال حقوق الوضوح فضله مالي وما للغباش والرجال مقدره من حسب منطوقها والضعوف اللي لغبنا يحبون النقاش لحضرنا في المجالس تسد حلوقها والهنوف اللي تفاخر براسي يوم شاش دون وجهي لاحتميها دونها وانا معشوقها والله انها ما تضايق ما دام الراس عاش الهقاوي كل ابوها تراني فوقها الحقوق انها الها وانا لها وتبغى العلم كاش كل شيء يملك انه يدي حقوق صح لسانك يا ابو خشوة صح لسانك يا ابو امسك حلوقها وحلوقها والهنوف صح لسانك سامي هبال